شو نحن جايبين بروش على التم متسطح؟ لك يا بنت الحلال اسعلي اسعلي، ما بخلص من جوزك تطلعي لي انت، شو عامل لك مشان الله؟ هاتي لشوف شو بدك؟ بدي تنقلي خزان المازوت اللي هون وتعبي لي اياه مي. انو خزان؟ هذا اللي جوا، تنقلي على غرفة الشودير. هذا الخزان مازوت بدك تعبي فيه مي؟ ايه هذا الخزان، ما هي شغلتك. لك ما بيصير. لا بصير. لك كله مازوت. ما انت بتعمل له شي طريقة، يعني بتغسله، بتعمل له شي، بتنظف لي اياه، بدي اعبيه مي انا. لك يا بنت الحلال لك بشو؟ طب تعال، قال اللي ما بيجي معك تعال معه. هذا الخزان عرضه متر وطوله 2.5 متر، ماشي؟ تعالي والله لا تجيبي لي الجلطة انت وجوزك، ماشي؟ هاي الغرفة 80، ماشي؟ شلون بدي فوته؟ من وين بدي فوته انا؟ كسر حيط، افتح حيط، هي مو شغلتك، شغل مو شغلتي، شغلتك. لك شو بدي كسر الحيط؟ لك شو بدي كسر الحيط؟ لك انا مو شغلتي تكسير، لك انا شغلتي صحية، شو اعملكم؟ حاول فيها من هون من هون. يا ربي دخيلك. انا قبل الصيف الجاي بدي اياك تكون ظابط. لك يا بنت الحلال، لك غرفتك صغيرة، لك تعال شوفي لك وين بدي احط لك اياها؟ وين بدي احطه انا؟ عسى ما قاعد عم تتنطط هيك، بدك تلاقي لي حل. شغلتي، ما بدي. بعدين ما عندكم كولا؟ ما عندي. ليش ما بكفي انه كل يوم عم شربك قهوة؟ يا ربي قهوة، يا حمد ربي ربك انه نحن يا ربي على الجربنة، يا ربي على الجربنة. تضربوا انتوا هالشغل، ما عاد بدي اشتغل.